السلام عليكم ورحمة الله، نصلي على الحبيب عشان قلوبنا تطيب. عاملين رز معمر ودبابيس. كان رز معمر تحفة، تسلم ايد وعين ست الكل حماتي، وكل سنة وانت طيبة بمناسبة عيد الأم يا رب. وربنا يرحم كل أم متوفية ويبارك في كل أم عايشة ويشفي كل أم مريضة. آمين يا رب العالمين. هنا معايا الدبابيس دي كيلو ونص دبابيس بالظبط. أنا عيالي بيموتوا في الدبابيس بصراحة. يعني ممكن ما تجيبش فرخة كاملة، بس هم عايزين أهم حاجة عندهم الدبابيس. هنا طبعًا طلّعتها من الفريزر يا دوبك تفُك كده شوية خلاص هي فكِّت أهيّة، وبابتدي إن أنا أسلِّك واحدة، واحدة. هنا كنت فكّيتها خلاص، وطبعًا بقى تحت المَيّة بتاعتِك إن أنتِ إيه، عشان خاطر برضه تفُك حلو. وطبعًا غسيل بقى مش قادرة أقول لِك، يعني أنا مسكتها غسلتها بليمون وغسلتها بدقيق وتحت المَيّة أنا عندي حتّة الفراخ دي بالذات باحب أغسلها بُصّي 100 مرّة، مش يعني في ناس كتير كده زيي على فكرة، في ناس مهووسة بالحتّة دي. تعالي نعمل الشوربة بتاعة اللي هاسلُق فيها الدبابيس بتاعتي عشان برضه تبقى مستوية وما تبقاش من جوّه نيّة وفيها دم وحاجة. باحط مَيّة، باحط حبّهان وورق غار، باحط رشة كمون، رشة فلفل أسود، حاجات بسيطة مش باكتّر. ومعايا برضه بصلاية، كنت فاكرة أحط طماطماية بس نسيت، بس عادي يعني الحاجات دي كلّها كفيلة تطيّر أي زفارة أو أي ريحة أو أي ريمة أو أي حاجة أنتِ مش حاباها. وحطيت واحدة ماجي. هنا كان خلاص غسلته بالليمون والدقيق. بُصّي الورك عامل إزاي ما شاء الله، بيض وشكله حلو أوي من كتر الغسيل بصراحة. من كتر ما أنا عمّالة أمسكه عمّالة أفرُك فيه. المَيّة بتاعتي أول ما هابتدي إن أنا أحس إن هي غليت، بابتدي أنزّل الفراخ بتاعتي في قلبها ويا دوبك ما بأخّرهاش. يعني بكبيري أوي ربع ساعة أوي، مش كتير. مش هاسلقها سِوَى كامل علشان لسه هاحطها في الطاسة بتاعتي، فعشان خاطر ما تتهريش برضه منّي. نيجي بقى للرز معمّر ده من إيد سِت الكل حماتي، طبعًا لازم ناكله من إيديها. بُصّي بيتعمل ب100 طريقة وب100 وصفة، وناس بتحط قشطة وناس بتحط سمنة وناس هي مكوناتها بسيطة أوي وحاجات بسيطة جدًا بتعمل أحلى طاجن رز معمّر بجد. هنا ده كيلو رز، وتحب تاخد حبّة الملح كده في إيديها بإيديها البركة دي، ربنا يا رب يديها الصحة ويخلّيها لينا يا رب، دايمًا عايشين في خيرها وعزّها. وتحب تدعك الملح بالرز، تقول لِك ادعكي الرزاية كده بالملح علشان خاطر الرزاية تبقى حلوة. طبعًا كنا غاليين اللبن بتاعنا ده كيلو لبن، طبعًا بنغليه وعشان خاطر يطلّع القشطة بتاعته. وبرضه هنحط حبّة مَيّة، يعني إيه كيلو لبن وهتحطي مثلًا بتاع كوباية مَيّة، كوباية واحدة، بس ده بمعيار كيلو رز. وطبعًا هو بيبقى فيه قشطة، في ناس بتزوّد قشطة تاني، في ناس بتحط كريمة، وفي ناس بتحط سمنة وحاجات كتير كده. بس حقيقي بيبقى تقيل، بنبقى إحنا مش قادرين أصلًا يعني تاكلي منه معلقتين 3 تحسي إن هو تقيل. فهو كده مضبوط أوي بالحاجات البسيطة اللي هي بتحطها دي، والله بتطلّعه عظمة، هي ست الكل عظمة على عظمة. طبعًا بتعمل المعلقة كده بتشوف منسوب اللبن والمَيّة محتاج لبن والّا مَيّة والّا حاجة. هو طلع بصراحة مش محتاج حتى نطرة ملح، مش محتاج أي حاجة، وكان خلص. وأنا طبعًا الفراخ بتاعتي كنت سلقتها وزي ما قُلت لِك بنطلّعها تلات أرباع سِوَى مش سِوَى كامل، علشان خاطر لسه هنحطها في الزيت. ممكن أستغنى عن اللبن ده، ده كوباية لبن، أنا ممكن أستغنى عن اللبن ده وأحط كوباية شوربة من اللي أنا سالقة فيها اللحمة. اللي يريحِك، ده موجود حطّي ده، ده موجود ده حطّي ده. وعلى فكرة بيبقى أحسن بالشوربة بتاعته. حلو الكلام. هنا حطيت واحدة ماجي وحطيت حبة فلفل أسمر برضه عشان خاطر اللبن والزفارة وكده. ورشة فلفل أسود، مش هاحط حاجة تاني. وهابتدي إن أنا أدوّبها يعني أقلّبيها، ودي حبّة بابريكا بس كده عشان إيه، يحمّر معايا أو يكسر اللون بتاعي بتاع اللبن بس مش أكتر. وابتدي برضه هاحط الدبابيس فيها، هاسيبها شوية في التتبيلة ديّة، هاسيبها شوية. في ناس بتحط جنزبيل وتوم باودر وبصل باودر وحاجات كتير كده، هي مش مستاهلة والله خالص. الحاجات البسيطة دي والتوابل البسيطة دي بتفرق في طعم اللقمة، في طعم الأكلة. بتحسّي إن أنتِ بتاكلي حاجة كده إيه، فريش وpure كده، يعني مش محتاجة إن إحنا بُصّي أنا باوريكِ العضمة من جوّه، إن هي برضه ما فيش دم ولا في أي حاجة، خلصنا من كل أي حاجة. أنتِ ممكن تمسكي الدبوسة وتاكلي منها وممكن تقرفي منها، فلأ، إحنا خلصنا من كل ده. فبُصّي الدبوسة عاملة معاكِ إزاي والشكل عامل إزاي والعضم من جوّه شكله عامل إزاي. هامسك حبّة، حبّة أنزّلهم في قلب اللبن والخليط دوّة، هيتسابوا شوية يعني ما باقلبش على طول. هو خَد تقريبًا بتاع نُص ساعة عقبال ما قليت أو ساعة إلا ربع حاجة زي كده. هاسيبه وأفضل أقلّبه فيه وبحيث إن اللبن يخُش جوّه الدبوسة من جوّه. نيجي بقى للطبق التاني، هيبقى فيه مثلًا 3 معالق كبار دقيق، دول 3 معالق كبار دقيق على معلقة نشا كبيرة، معلقة نشا كبيرة. النشا ده بقى بيخلّيها تقرمش بطريقة يا جدعان. والله بُصّي تحسّي إن أنتِ لو خبطتيهم في بعض كده تسمعي صوت، تسمعي صوت بجد. هنا بقى تاخدي الدبوسة من قلب اللبن والخليط بتاعه ده وتحطيها في الدقيق، وارجع أحطها تاني في قلب اللبن، وارجع أحطها تاني في قلب الدقيق. يعني كرّري الموضوع دوّة كذا مرّة، كذا مرّة، كذا مرّة. طبعًا الطاسة بتاعتي محطوطة على النار
ولازم تكون سخنة، لازم الزيت بتاعي يكون سخن حلو أوي، ومجرد ما باحط الفراخ يعني ابتدي وطّي عليه عادي، ما تقلقيش هتبقى مقرمشة وحلوة. بُصّي أنا عملتها كام مرّة، يعني الدبوسة الواحدة عملتها زيادة عن 3 مرات. آخد من الدقيق من الدقيق والنشا أرجّعه للبن، وباخد من اللبن أرجّعه للدقيق والنشا، وعليها يعني عشان خاطر إيه، تبقى مقرمشة واتكفّرت حلو، يبقى الcover بتاعها حلو، ما تبقاش اللحمة برضه باينة بتاعتي وكده، فلأ هي كده خلاص، هي كده مِيَّة، مِيَّة. حلو الكلام، برضه زي بُصّي أنا عمّالة أعيد وأزيد لغاية على فكرة أنتِ ممكن تفضلي تعملي كده لغاية أمّا الدقيق بتاعِك كلّه يخلص والشوربة بتاعتِك تخلص، فأنتِ برضه ما تكتّريش شوربة عشان ما تحسّيش إن الموضوع إيه كتير وهافضل رايحة جاية كتير، فأنتِ ما تكتّريش. هنا الزيت بتاعي زي ما قُلت لِك على النار يسخن وهابتدي إن أنا أروح منزّلة الدبابيس بتاعتي، أرمّط وأحُط في الزيت على طول، ما ينفعش أركنه وأقول كمان نُص ساعة هاقلي أو كمان شوية هاقلي، لأ، أنتِ مجرّد ما بترمّطي بتروحي حاطّة في الطاسة على طول. وما تقلّبيش، النار طبعًا بعد ما كانت عالية ابتديت إن أنا أهدّي النار واسيبه كده مع نَفْسه إن هو يتحمّر، بُصّي مقرمش والله، والله كان مقرمش وحلو أوي ومفتحة كده بسبب النشا، هو اللي مخلّيه الدبوسة فاتحة كده برضه النشا. وادي الرز المعمّر بتاعنا بنحطه في الفرن وهو بيحمّر نَفْسه فوق وتحت، ما بنشغّلش الشواية، وكان خلص وربنا يا رب تسلم إيديها، وربنا يا رب يرزقكم جميعًا، وما تنسوش اللايك والشير، ربنا يسعد قلوبكم آمين يا رب العالمين، ويبارك في أولادنا جميعًا. شكرًا.